السلام عليكم الزينات، ان شاء الله تكونوا بخير وبصحه جيدة ويلقاكم هذا الفيديو بخير. انا اليوم جبت لكم هذا ربعين ما بنتش كاع، جبت لكم كوكتيل من الفيديو تاعي. انا مائدة تاع 19 هنا. هذا الطاكوس عمرته ودرته في الفرن، الفول مقلي بالبيض تمر، ودرت غراتا غير بالدجاج والخبز كالعادة، والحريره ما نسوهاش. وهذه هي مائدة اليوم 19 إن شاء الله. هذه هي المائدة. نروح لمائدة 20 يوم. بديتها بال flan. أنا درت هنا flan تاع شوكولا وعندي كراميل درته تحت قبل ما ندير ال flan تاعي. voilà، وهنايا راني قليت حبه بصله ودرت الحمص ودرت الزر تاع الدجاج. باغي نخدم المعدنوسيه اللي خدمتها ام وليد، عجبتني باغي نديرها. هنا باغي نخدم les cornets. شوفوا انا عندي la pâte feuilletée راني جبدتها ورقتها هكذا، شوفوا. وباغي لي عندها كيسموه الجراره دير بالجراره خير، اللي ما عندهاش الجراره دير كي حالتي هكا بالسكين. voilà، هذه كبرت هذوك نقص منها شوية. parce que راكم عارفين la pâte feuilletée تزيد تنتفخ في الفرن، على بها نديروهم هكا رقاق. voilà، قلت لكم باللي رقوها parce que عندكم كيما هذه تفخت، راكم عارفين la pâte feuilletée. من بعد نحط لكم la recette تاعي تاع la pâte feuilletée. شوفوا ما تتعبوا ما تشقوا. نشكر وحده حبيبتي كانت تخدمها وتبيعها، عطاتني la recette هايلة. شوفوا كي جاو عندكم، شوفوا كي طابوا. نخليهم يبردوا ونخدم la farce تاعهم. voilà، هذه مائدة 120 من رمضان. هذه هي المعدنوسية اللي دارتها أم وليد. انا فتت هذاك الدجاج اللي طاب ودرت فيه البيض فيه خميره، راه كاينه la recette عندها اللي حبت تشوفها. هما les cornets عمرتهم غير بالصفار البيض وال thon، وهنا درت سلطة تاع حشيش والتمر والحريره كالعادة مائدة رمضان. والحريره ما ننسوهاش دائما قلب المائدة. هذه هي مائدة اليوم 20 من رمضان. وهنايا مائدة 21 روحت عند عزوجتي عرضتني، دارت سلطة هنايا تمر الحريرة، عمرت les torchons ودارت les gratins. وهنا نسيت باش نصور، وهنا دارت كذلك المعقودة، وهنا باش نسيت باش نصور الدجاجة دارتها في الفرن مع الفريت. اليوم باغي ندير فطور خفيف ظريف، ما عندي la pâte feuilletée pâte feuilletée. وهنا حكمت زوج تاع les thons ودرت فيهم هذا الفرماج تاع les sandwichs وتاع les tacos وكاع. درت تاع 4 اجبان، 4 تاع les fromages، ما نعمرهم غير بهادو. هذا مكان وعمرتهم هنايا ب les torchons، درتهم ب la pâte feuilletée. voilà، هاهي بعد ما قليتها bien درت الطوماطيس، انا كانت عندي درتها في ال congélateur، ودرت les épices، توم بودره، كمون وشوية ملح. ها هما هادو هما les torchons اللي عمرتهم بال thon كاع. وهنا درت كفته poulet عمرتها في الوسط بالفرماج، درتها ب la sauce tomate. السلطة هنايا درت طماطم وخيار وكاع. وهذه هي الكبده تاع ال dinde اللي قليتها ودرتها بالفريت. والبرقوق كان عندي جبتها غير حميتها، والخبز. هذه هي المائدة، ان شاء الله يعجبكم الموائد اللي حطيتهم. الله غالب مع رانا نحضر في حلويات العيد، على بها راني حطيت. نلتقي في فيديو اخر ان شاء الله.